اليوم رح أقدم لكم أول صنف من سلسلة المونة البيتية، السمنة البلدية الأصلية. طريقة تحضيرها من الزبدة البلدية، والخطوات الدقيقة لتضل محافظة على نكهتها لمدة سنة كاملة. نقدر نستعملها للحلويات وللطبخ، وبتعطي نكهة مميزة لوصفاتنا. خلونا نبلش. عندي 5 كيلو زبدة بلدية وصلتني مجمدة، حطيتها بطنجرة بالبراد لمدة ليلة كاملة حتى فكت تجليد ونزلت المي منها. أكيد فيكن تطبخوها دغري هي ومجلدة، لكن أنا بفضل أتخلص من المي اللي بتطلع منها قبل ما أنقلها على النار وباشر بتحضيرها. السمنة ما منحطلها نحن حواجة أو أي نوع بهار، مننقلها على نار شمعة، مننطرها لحتى تدوب الكمية كلها. أهم شي بعمل السمنة تكون النار خفيفة لحتى ما تحترق وما تغير طعمتها وتضل محافظة على النكهة. رح تاخد شوية وقت لحتى تدوب كلها لأنه الكمية كبيرة. بعدها رح تبلش تغلي وتعطي راوي. هاي الرغوة ما بنشيلها هلأ أبدا. لكل كيلو زبدة بنحتاج معلقة ملح صخري مخصص للمونة. استبعدوا ملح الطعام الميود نهائيا لحتى ما تخرب الوصفة وما بقى تضاين من السنة للسنة. الملح الصخري من أهم عوامل نجاح المونة. بعد ساعة رح نلاحظ أنه بلشت تفصل السمنة عن الزبدة. بهالمرحلة منحط 5 معالق برغل خشن ومنحركن كتير منيح ومننطر لحتى يصير منظر السمنة بهالشكل. بلشت تصفى والزبدة تختفي نهائيا. منحط كمان 5 معالق تانيين ومنحركهم بقلب السمنة لنشوف انه بلشت حتى الرغوة تفصل وتشقر. بهالمرحلة منبلش نشيل الرغوة، منشيل اكبر كمية منها. هالخطوة كتير مهمة لتضاين معنا السمنة وتحافظ على نكهتها وما تحمض. البرغل من أهم عوامل نجاح السمنة لأنه بيمتص كل السوائل الموجودة بالزبدة وبيلزق عليه كل كمية اللبن اللي رح تبقى بأسفل الطنجرة وما يبقى عنا شوائب أبدا. بس تصفى عنا السمنة بهالشكل ونشوف أنه اللبن اللي معلق على البرغل بلش يحترق، بهالمرحلة منكون خلصنا طبخة. منطفي عليها ومنتخلص من أكبر كمية رغوة ضلت عنا ومنتركها لمدة نص ساعة لحتى تروق وتهدى قبل ما نوضعها بالمرطبين. المرطبين لازم يكون مغسول ومعقم وما في ولا نقطة مي أبدا، لأنه أي نقطة مي بتخرب كل السمنة اللي عملناها. بنوضع مصفاية ناعمة على تم المرطبين ومنصفيهم شوي شوي، وأي شوائب تطلع معنا بتضل بقلب المصفاية. ومنلاقي كل الشوائب رقدت بأسفل الطنجرة بسبب البرغل وتجمعت على بعضها، وهالشي بيسهل علينا كتير عملية تصفية السمنة. دايما أنا بفضل السمنة الحيوانية اللي بنعملها بالبيت عن اللي بنشتريها من السوق أو السمنة النباتية. الزبدة اللي استعملتها بقرية، جبتها من الضيعة من الستات اللي بيشتغلوا بعمل المونة وبيبيعوا هالأصناف. لكن إذا مش متوفرة عندكن أكيد فيكن تستعملوا الزبدة الحيواني اللي موجودة بالسوبر ماركت وبتتبعوا نفس الخطوات تماما. خبروني إذا أنتوا بتحطوا لها بهار أو أي نوع حواجي. وهيدا هو شكل السمنة البلدية بعد ما تركناها لتاني يوم لتبرد. ما تغطوها أبدا قبل ما تبرد تماما، بس نتأكد أنها بردت 100% منسكرها. قوامها رملي والريحة كتير شهية وما فيني خبركن عن طيابة النكهة. لازم تجربوها وتحكموا بنفسكن.
خبروني إذا أنتوا بتعملوها بذات الطريقة أو عندكم طرق تانية أو بتحطوا لها أي مواد غير اللي حطيتن أنا. وإذا عجبتكن الوصفة قولولي بالكومنتات، وما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس ليوصلكن كل شي جديد. إذا الله راد بالفيديو اللي جاي رح أقدم لكم طريقة مونة البازيلا ب3 طرق مختلفة. وهلأ بقلكم باي باي.